السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مباركة على الجميع. صلوا على النبي، اذكروا الله وصلوا على النبي. إن شاء الله يبقى لايف مهم ومحترم لخدمة كيان نادي الزمالك فقط. بس قولي بس صوت واضح ولا في حاجة؟ نعرف بس. الصوت تمام؟ طب حد يرد علينا طب والنبي يا جماعه، بس قولوا لنا الصوت تمام. يسر زعبل تمام عليه الصلاه والسلام. ماشي يا هون. بصوا يا جماعه، انا مش هزايد على الزملكاويتي ومش هزايد ان انا من عشاق نادي الزمالك وكيان نادي الزمالك وجماهير نادي الزمالك، بس ماليش في الاشخاص بيتغيروا، بيتلونوا، بيمسكوا مناصب مش مستحقينها، بيدمروا النادي، بيفيدوا النادي. ماليش دعوه بالمناصب، ليا دعوه بالكيان بس يعني. بس انت يا اسس طالع في وقت يعني حرج. عندنا ماتش النهارده مع سيراميكا، انت طالع في وقت رخم. يعني قبل كده لما عملتش لايف او ما طلعتش كنا بنخسر عادي، وعملت لايفات وعملت فيديوهات وبنكسب عادي. مال اللايف ومال الكلام في الكوره والكلام عن الكوره واللي بيحصل في نادي الزمالك بمباراه النهارده؟ ايه اللي دخل؟ يعني مثلا طلعت النهارده وكسبنا سيراميكا يعني 6-0 وان شاء الله وصلنا يعني النهائي، يعني هتقول اطلع بقى كل يوم مع مسامه؟ مالناش دعوه. اللي مرن واللي حفظ واللعيبه عندها ثبات انفعالي، واللعيبه عارفه ان دي بطوله مهمه لنادي الزمالك وربنا يكرمهم كلهم ان شاء الله. امال ليه طلع عليا في النهارده؟ لان اللي جاي اسوأ على الميديا، عشان ما حدش صدق. والله العظيم النهارده قاعد لهم كده كل شويه اخش على كل الصفحات كداب. زيزو مضى ما اعرفش كداب، زيزو خد فلوس كداب، ابو زيزو ما اعرفش كداب، نادي الزمالك جاب زيزو 70 مليون كداب، انكل ما اعرفش مين كداب، كابتن مين كلهم كدابين. اه والله كدابين ورحمه امي كدابين. ولا حد. خد بقى القصه من اولها كده وافهم. افهم الناس اللي ماسكه الزمالك، مش الاداره طبعا. انكل مين وكابتن مين عايزين يعملوا ايه؟ انكل مين فاكرين كارتون لما هرب؟ مين اللي هربه؟ انكل مين. نعم والله العظيم انكل مين. طب وجوميز يا عم الفتاي برضه انكل مين؟ جوميز كان عايش شهرين، اول ما مشي طلع الفلوس. ليه بتهدف الاستقرار؟ لا مش الاستقرار، عشان جوميز كان حقاني، كان بيجبروه يلاعب لعيبه وهو رفض. معقوله؟ والله العظيم ورب الكعبه انكل ميم وكابتن ميم كان بيقولوا لجروس وبيقولوا لجوميز لاعب فلان، ولما لعبهم وخسر رفض، بعد كده راح مشوه. والله العظيم وحياة لا اله الا الله الفرق اتحاسب علينا ورحمه امي. الاثنين دولت مشوا بسبب كده، عشان انكل وكابتن ميم عايز يلعبوا والناس اللي تبعهم فهم رفضوا. دي رقم واحد. رقم اتنين بقى خلينا في زيزو عم وسام بطل رغي بقى. ماشي، هقرا كل الكلام اللي انتوا بتكتبوه والله هقراه على عينيا. انا قاعد لكم، انا معايا طالع معاكم لايف ساعه قاعد لكم يعني. عشان بس مش عايز ارد كتير على الناس يعني اللي بجد يعني عن ابو اللجان الالكترونيه على اللي عملها. يا اخي ده ناس بلا ضمير وناس ما عندهاش دم. شهر 11 نص اللي حصل، جه عرض لزيزو ب 10 مليون دولار، 6 للزمالك و4 ليه. وكلكم عارفين النادي السعودي ايه اللي حصل؟ انكل اتصل بيه، لا ارفض العرض انت معانا. ادي اول خطوه لزيزو، الوحيد اللي ما باعش النادي. ولاد النادي لما جالهم عروض من السنه اللي فاتت اللي قبليها ولا قبليها اول ناس باعت النادي. زيزو مش ابن النادي، ما باعش النادي، قال لك خلاص انا قاعد. طب نقعد نتكلم عينيا. عايز كام يا زيزو؟ 70 عينينا. 4 يتحملهم انكل و30 كابتن حسين لبيب عيني. شهر واحد جه فين يا جماعه اتفقنا عليه؟ بص يا نجم، احنا هنديك اجنس عربيات وشاليه في السخنه وفيلا ما اعرفش ايه. نهار اسود. يعني بيقولوا له غرفه داهيه من الاخر يعني. احنا عايزين نمشيك. ليه عايزين تمشي؟ عايزين ندي الاستقرار يا عم. انت فاكرين احنا زملكاويه؟ احنا معانا فلوس بس بنضحك على الناس بيها وبنشتغل بيها. طب وانت يا كابتن ميم؟ انا معاهم شركه الغردقه، انا معاهم. انا قبل كده هربت وانا ناشئ. ايه هربت وانا ناشئ؟ يعني واخد على الهروب عادي يعني، هنط المركب كده. طب والزمالك يا عم؟ انا اشتكيت الزمالك قبل كده كان ليا فلوس واشتكيتهم. الله ده الناس كلها معاك يا عم، قاعد اضحك عليهم. ايه اللي هيحصل يعني؟
اي حد بيضحك عليهم جمهور الزمالك، طيب اي حد بيضحك عليهم. معقوله انت كمان يا كابتن ميم؟ اه والله. طب الواد ايه ده احسن لعيب في مصر وافريقيا، يقول له اشانس وشاليه. سلام عليكم. من ساعتها مش طايقهم. فهم يعملوا ايه بقى كابتن ميم وانكل ميم؟ فلوس. بس كابتن ميم ما يدفعش، كابتن ميم جلده بياخد فلوس بس، اللي هو اشتكى الزمالك يعني. عمل ايه بقى نجم الانكل؟ انكل عمل ايه؟ جابوا المكتب، ما حدش يجيب لي سيره زيزو، اللي هيجيب لي سيره زيزو وقعد يشتم، وزيزو سمع شتيمه هو ايه وابوه، خدوا بعضهم ومشوا. ونزل بقى تويتات عمال يشتم في ابو زيزو وزيزو. ليه؟ عشان ندي اللجنه الالكترونيه اللي تبعه فلوس ويبتدوا يشتموا ابو زيزو. ها زيزو، زيزو ده ضربه جزاء، ادي يا عم اللي عايز 100 مليون. زيزو مستوى نازل سنه، ادي يا عم زيزو اللي عايز 100 مليون. زيزو كان رافع كوره عرضيه وحشه، ادي يا عم زيزو القرف. اللجنه الالكترونيه افضل من كابتن ميم وانكل ميم. وبعدين يقص اللي حصل تاني، راح التدريب لا كابتن ميم ده مين ده اللي ياخد 100 مليون، ده واد هو ما طلبش 100 مليون اصلا. هو قعد يشتم ويهلل فيه، سمع شتمته خد شنطته ومشي من التدريب في اليوم ده. زيزو احسن لعيب في مصر، اللي ما عملش ولا حاجه وحشه لجمهور الزمالك، اللي عمره ما باع النادي ولا هرب من النادي ولا اشتكى النادي، وفاد النادي والهداف التاريخي لنادي الزمالك. ازاي يا اسامه حسن اللي بتحب الزمالك عشان الزمالك ما تدوس على اي كرامه اي حد عشان خاطر زيزو ما يقعدش في الزمالك؟ ده لازم زيزو يقعد في الزمالك. ما انت قلت مضى في الاهلي، مضى في الاهلي. الاهلي قال له خلص نفسك، ومضى في الاهلي، مضى في الاهلي طبعا. زي ما هرجع تاني وتالت ورابع، نجم الفريق الاسطوره شيكابالا مضى للاهلي وخد فلوس من الاهلي واتمرن في الاهلي. رجع الزمالك قال لهم خد العقد بتاعك اهو. فزيزو وارد ياخد العقد بتاعه ويقعد في الزمالك، بس لما الاشكال دي تبعد، انكل وكابتن مين اللي جاي يطفشه شتم والله العظيم ورحمه امي وحياه لا اله الا الله، شتمه هو وابوه هانوا. لا وينزل يقول لك ايه؟ انت من اشجع الرجال، احنا بنحبك يا زيزو تولى. يا سلام تضحك انت سهلك يا عم، تضحك على الجمهور، سهل تضحك على ربنا ليه طيب؟ يعني انت ربنا مديك المال ومديك النجوميه ومسكك منصب ومش محتاج الكوره في حاجه ولا محتاج، والناس بتشوف تصور معاك وتطلع تاخد فلوس من هنا وتاخد فلوس من هنا، بتضحك على الناس هنا في الاكاديميه، بتضحك على الناس هنا بتاخد فلوس. بتضحك على ربنا ليه؟ يعني انت سهم الجماهير، انت ربنا مديك كل حاجه، انت وانكل ليه بتضحكوا على الجمهور الغلبان اللي بيدفع تذكره وش او يطلع عين امه عشان يشجع الزمالك؟ ده ليه بجد والله؟ ليه بتعملوا كده؟ يعني بتستفادوا ايه؟ انا عارف ان علاقتكم كويسه بالنادي المنافس ورئيس النادي المنافس وعايزين تودي له زيزو هديه وتطلعوا لجنه الالكترونيه تشتم زيزو. طب بالله عليكم هسال سؤال للناس اللي معايا، والله هقرا كل تعليقاتكم اقسم بالله. حاضر. سؤال بس صغير كده، لو انت مكان زيزو وبتلعب في الملعب ولسه ما جددتش هتلعب ازاي؟ طب ولو جددت وضيعت جوان او ضيع ضربه جزاء مثلا في نهايه الكاس، لما ان شاء الله ربنا يكرمنا النهارده ونكسب نوصل نهايه الكاس وزيزو ضيع ضربه جزاء بعد ما جدد، هتعملوا فيه ايه؟ هتاكلوه صح؟ ليه؟ لانهم ممهدين. يا زيزو طماع، زيزو مش عايز يمضي، مش عايز 100 مليون منك ليه؟ وبعد كده زيزو تقول احنا بنحبك يا زيزو وابو شمس. ناس رخيصه ربنا اديها من المال، اداها المال والشهره، وناس رخيصه بتبيع في نادي الزمالك. انا الوحيد اقدر اقول لك الكلام ده لانهم ما قدروش يردوا عليا، هم كدابين. ولا فيهم واحد راجل يطلع يقول لي احنا جددنا له وقعدنا معاه وعملنا ويكذب الكلام بتاعي ده. ده مصدر ايه؟ يا جدع ده لو قاعد مع زيزو مش هيحكي لي كده، ده هو وزيزو كده قريبه بقى ابوه وامه، انا مالي بقى، اي حد بقى بنكلمه خلاص. ولو في راجل يطلع يكدبني وبطلوا الضحك على جمهور الزمالك، جمهور الزمالك مش عبيط ولا انا عبيط ولا هسيبكم، والله ما هسيبكم عشان انتوا سرطان في النادي. ومحمد السيد كابتن ميم، انت مالك انت يا عم الحاجات؟ انت بتعرف تقعد مع حد؟ انت حياتك كلها هروب، استغفر الله العظيم يا رب، واشتكي النادي عشان الفلوس. ما عملتش حاجه زي الزمالك خالص، ولا فني ولا مادي. يعني انت اشتكيت ده خدت مننا فلوس، وفنيا ما تجيبش طمن زيزو. طمن يا جدع انت؟ ده زيزو ده محى تاريخ اصلا في، عشان كده انت بتغير منه. يقول لي محمد السيد ايه؟ امضي يلا يا ابني. تشتم فيه ليه يا عم؟ ليه؟ عمل لك ايه عشان تشتم فيه؟ ليه بجد؟ تشتم فيه ليه؟ ده لعيب في الزمالك ولعيب وواد محترم وماضي على بياض قبل كده. ماضي على بياض يا عم، وحياة لا اله الا الله وحياة سيدنا محمد السيد ماضي معانا احنا على بياض، لان عنده ثقه فينا. ما تيجي تتكلم معاه امضي يلا وتقعد تشتم فيه كده، هيبص لك ايه؟ هيستحقرك. هو ده نجم؟ ده نجم ده بجد؟ هو ده بيمثل نادي الزمالك بجد؟ طب بيكلم بأمارة ايه؟ ده انت هربت وانت ناشئ. ايوه انت هربت وانت ناشئ وبعت النادي. ايه الاماره يعني؟ ليه انت يا اسس وعمال تدوس في كابتن مين ممكن مين؟ والله عشان سرطان.
ما انا جبت سيره الناس تانية ليه؟ يعني جبت سيره استاذ عمرو الجنايني ليه؟ ده باشا، ده اللي بيحب الزمالك بجد، ده نجم ده. كابتن حازم امام ده الاسطوره، ده مش زملكاوي، ده في ناس شعبيه الزمالك بيشجعوا الزمالك عشان خاطر كابتن حازم امام، ده الاسطوره والنجم المحترم المتربي. اشمعنى اجيب سيره الناس دي؟ ليه؟ ما اقدرش. طبعا نسمع هيثم فاروق، ده سوبر ستار، ده نجم ده. اشمعنى الفيروس دولت، واشمعنى الناس المسرطنه في النادي دول؟ وحياه لا اله الا الله، وحياه لا اله الا الله، وحياه الشهر المفترج ده، اقسم برب الكعبه انكل ميم وكابتن مين جايين يدمروا النادي، وعاملين لجنه الكترونيه عشان تشتمي وتشتم زيزو وابو زيزو. في اكتر من حلفان تتحاسب عليه؟ فوقوا، فوقوا واضغطوا عليهم عشان زيزو على نادي الزمالك يبعدوا عن الملف ده تماما، تماما ما لهمش دعوه بالملف ده. وانا بتكلم معاكم كده، اقرا التعليقات بتاعكم، التعليقات بتاعتكم، وشوفوا انتوا عايزين هرد عليكم، وانا كده برضه هشتغل بقى واقول لكم على حاجات كوارث تاني يعني. في ناس قال لك انه انكل بس خلصوا خلاص خليهم يطلعوا العقد، ماشي، او الصور، او امضة زيزو، او هم بيمضوه. انكل وكابتن مين يا عم؟ ورينا الصور يا عم. ده انا يا لهوي، ده انا هطير من الفرحه يا راجل لو عملت كده. وانا بحارب ده كله ليه؟ عشان اقعد في الزمالك. لو قعدتوه في الزمالك انتوا الاثنين وانا اصلا مش طايقكم، والله هجيبوش دماغكم، بس قعدوه. كل سنه وانت طيب يا عزم زملكاوي. تسلم يا اسلام. محمد السيد وحسام عبد المجيد اخر كلام ايه؟ لو انكل بعد هو كابتن مين موجودين في الزمالك؟ العيال دي معجونين زمالك، حسام عبد المجيد ومحمد السيد. ما تقول اسامي. ده النادي الاهلي بقالي 5 سنين ما حدش عارف يتكلم عن الحاجات السلبيه اللي جوه النادي، ومحدش يعرفها غير انا بطلع اقولها. عمرهم ما رفعوا عليا قضيه. تخيل الجوز دول عايزين انطق اساميهم عشان يرفعوا عليا قضيه. انطق اساميهم. تخيلوا بدافع عن الزمالك بقى اكتر من 15 سنه وبتهان، وعمري ما استفدت من نادي الزمالك ولا عايز استفيد من نادي الزمالك بحاجه. الحمد لله انا مستوره معايا قوي الحمد لله. يا راجل ده انا المدرب كنت ماسك نائب رئيس قطاع البراعم في 3 سنين، انا كنت واخد 8000 جنيه. والله كنت واخد 8000 جنيه ورحمه امي. الناس كلها بتطلع فوق تزود مرتباتها. يا جدع المدربين اللي انا رئيسهم كان بياخدوا 15 و16. عمري ما اطلع على ادلدل لحد ولا اشتكي لحد ولا حد يمسك عليا زله ولا حد يتكلم معايا. انا طول عمري مناخيري مرفوعه وراسي مرفوعه. يا جدع طب المجلس ده انا كان ليا 3 شهور. دكتور حسام المندوه مكتبه كلموني ورحت خدت 3 شهور. وده بسيط، انت نيتك مع ربنا بس تبقى صافي، لا كل حاجه محلوله. بس موضوع بسيط والله العظيم. قناه الزمالك انا الوحيد اللي في النادي كله ما تعاقدتش معاه. كله تعاقد وخد فلوس انا بحب النادي بس وكان بس، والحمد لله مستوره معايا وبحب الجمهور واموت نفسي خاطر نادي الزمالك. وعمري ما كان عندي مشاكل مع حد غير مع الناس القذره، الناس المتلونه، الناس الكدابه، الناس اللي معاها فلوس قد كده وصحتهم وشهره وبيضحكوا على الجمهور. دول انسفهم اخش فيهم بقى بقلبي وربنا هينصرنا عليهم. احلى اسامه في الدنيا اشرف المندوب. الاهلي رقم 1. لا انسى يا نجم الكلام ده خلاص، انتوا عندكم مشاكل ربنا يستر على النادي الاهلي بجد يعني. كل سنه وانت طيب يا كابتن اسامه. فعلا والله كلامك كله صح. ده عيسى ممكن مداخله معاك؟ اتفضل يا نجم اتفضل. محمد كل سنه وانت طيب. قطايف هشام محمد معلش انت خلاص ما تتكلمش. النادي هو يعني خلاص ما تتكلمش يا عم حسام ماضي يا عم. فعلا كابتن اسامه زيزو شاير على السجن من شويه ان هو في الزمالك عشان خاطر الجمهور، وده كده. بصوا يا جماعه، لما زيزو يطلع له صور بالتجديد وفيديو بالتجديد كده وقاعد، يبقى قولوا زيزو جدد وعمل. اللي هيطلع لك انكل ما اعرفش ايه مضاه 5 سنه والسنه ب 70 مليون و80 مليون وزيزو وسواد زيزو رفض، كذاب. انكل وكابتن ميم قعدوا معاه ووصلنا ل 100 مليون، كذاب. النادي ما اعرفش عمل ايه لزيزو، كذاب. ولا حد عمل مع حد حاجه ولا اتكلموا معاه في اي حاجه. كل فالحين يسربوا حاجات يشتموني انا فيها ويشتموا ميدو وابوه بس في حاجات تانية بقى. بص الذكاء بقى، يطلع لك تويتايه يستعطف الجمهور، احنا بنحبك يا ميدو ويخلي الجمهور ينزل بقى اغاني بقى على ابوه احنا بنحبك يا حاج عشان لما يمشي من النادي بسببهم هم لا قدر الله مشي يعني، يقول لك احنا عملنا اللي علينا والله. هو مش عارف نادي الزمالك اكبر من اي حد. نادي الزمالك قوته في جمهوره هو القوه. مفيش لعيب بيقص على الزمالك. اللي عمل زيزو يعمل 10 زيزو. يا ولاد ده لعيب يمشي من نادي الزمالك عشان تقولوا قوه الزمالك. طب ما هو الزمالك بقوته بلعيبته بجماهيره الاول بلعيبته. ما الجمهور هيشجع مين؟ هو في لعيب زي زيزو في مصر؟
ما جدتلوش وتقول لي هنعمل غير زيزو؟ من انت يا عم؟ انتوا كدابين. ولا لعيب سوبر جناد الزمالك غير عبد الله السعيد. وعبد الله السعيد يعني عمره ما هيكمل 4 5 ماتشات معاك في السنه. 4 ويقعد ماتشين، 5 ويقعد ماتش، مش هيكمل. اللعيب الوحيد بقاله 5 سنين ربنا يحفظه بيلعب تسعينات وهداف التاريخي 5 سنين. بتدمروه عشان تقولوا تطلعوني بالشعارات الزمالك اكبر من يا عم الزمالك اكبر من زيزو وابو زيزو وام زيزو واكبر مني واكبر من اي حد. جدد له يا اخويا، جدد له يا بيه يا كذاب يا هجاص. محمد حامد ما قلتش بس حضرتك من العراق زملكاوي اخر يوم في عمري. صلاح ابو ياد تسلم من تحيات لاهلي العراق. حازم امام عمره ما دافع عن الزمالك. كابتن حازم امام عمره ما دافع عن الزمالك. ده جمهور الاهلي واللي جاي سلخيه بسبب دفاع عن الزمالك. بالله عزيز بالله عليك انا عايز اعرف ان زيزو في الاهلي ولا في الزمالك بالله عليك. يا كابتن نهايه القصه دي الفيروس والناس اللي ربنا يهديهم في شهر مفترج ده يبعدوا عن الزمالك. واحد معاه فلوس وعنده شركات والتاني معاه فلوس وعنده شركات وجايين يهدوا نادي الزمالك. يا جدع انا بحلف وحياة لا اله الا الله. انت بتقول ايه؟ بتكتب ايه يعني؟ وحياة لا اله الا الله بيهدوا في النادي ورب الكعبه بيهدوا في النادي. وكابتن حسين لبيب اصلا مش مكلفه باي حاجه وبرضه مصمم. ايه البجاحه دي يا جماعه؟ اقسم بالله انت هتدافع عن نادي الزمالك. الاهلي هينسحب ولا يكمل الدوري؟ الاهلي في ورطه يا جماعه. نهار اسود، انا ما اعرفش جمهور الاهلي ازاي عايش لغايه دلوقتي. الاهلي في ورطه مش طبيعيه يا عم. ايه التخبط ده؟ ايه ده مفيش نادي مبتدئ يعمل اللي بيعملوه ده. دول لقط. يا لو احنا كنا واقفين على رجلينا سلام. انا بحبك قوي يا اغلى يا عماد، اغلى زملكاوي ربنا يخليك. زيزو نزل على الانستجرام مفيش الكلام ده يا جماعه. بحبك والله العظيم يا كابتن، كل سنه وانت طيب. حبيبي يا ابو حميد. طب ايه المانع من التجديد يا كابتن؟ الفيروسين دول بس يمشوا بس ان شاء الله ويطيروا ويغوروا في داهيه. خلينا نخلص منهم. اه صحيح. في واحد بعت لي ايه؟ انت كده مش هتشتغل في الزمالك. يا جماعه نادي الزمالك بالنسبه لنا مش شغل. نادي الزمالك نشتغل فيه، نرجع نشتغل فيه، نطلع بره بندافع عنه بقلبنا، والله العظيم بقلبنا. والله يا عم وحياة لا اله الا الله ما عايز حاجه من نادي الزمالك. ده بالعكس، ده انا مرتاح بره نادي الزمالك. بساعد اكتر وبتكلم اكتر وبدافع اكتر بالعكس. لان انا شايف حاجات في النادي صراحه صعبه. الناس الاداره دافعه فلوس جامده طبعا، بس في حاجات قدام عينهم لازم هشام نصر ده يتبع عن الصالات يعني. ده قلت لكم يمسك ايه؟ العلاقات العامه، الرحلات والكلام ده كله. والتاني اللي اسمه بدر حامد قطاع الناشئين. ده بدر حامد عشان يجي النادي اصلا المفروض يدفع فلوس. ده عشان نفكر نمسكه حاجه، نمسكه اوضه اللبس يمسك المفاتيح. فتحت يا ابني؟ يا بدر فتحت. خش انت يا بدر فتحت بس. او وضع ورق عشان ما يطيرش. ما تعرفش حاجه خالص. بص جدول الناشئين عشان انا كداب بقى. مش هبطلع كداب. بص على جدول الناشئين، بصوا المراكز الكام، وبصوا كام لاعب هرب في عهده وكام واحد مش عايز يمضي في عهده. بصوا اللي اسمه بدر حامد ده. بدر حامد صحيح. انا سمعت ان كابتن ميم هيجيب مدير رياضي فيريرا بين حاجه زي كده. فيريرا 80 سنه. فيريرا 80 سنه يمسك مدير رياضي للنادي. الله، ليه بقى اسقس؟ اشمعنى فيريرا؟ علاقته كويسه بالجمهور، فيطلعوا الله عليك كابتن ميم، هو ده اللي عايزينه. نبدا من تحت، نرتب بيت من تحت مين يا عم؟ عنده 80 سنه. ده لو ركب العربيه وراح النادي لوحده يخش نادي ترسانه. ده لو مشي بالعربيه يمشي عكسي. ده لو راح النادي يخش نادي من باب تاني يطلع يخرج على الصاله مغطاه مش بيلعب الكوره. 80 سنه. ده احنا عندنا 45 سنه بنسرح واحنا ماشيين وبنغلط في اسامي عيالنا. جابوا برضه عشان يضحك على الجمهور. يا عم عندك عبد الحليم علي، محمد صبري، عبد الهادي، طارق يحيى، اسماعيل يوسف، مين تاني؟ سامي شاشين. 6 مش تقال. ده يوقفوا النادي على قاعدين. تجيب لي ده انت واد خبيث خبث. يالا بتضحك على الجمهور يجيب لهم فيريرا مدير رياضي؟ يا نهار اسود. ده المفروض يطلع بدل فائد يا ابني عنده 80 سنه. انت ارجل زملكاوي. السعيد عماره. تسلم يا سعيد. احنا داخلين على ماتش مهم يا كابتن. ما هو مال الماتش من اللايف يعني؟ ماله يعني؟ اعمل ايه اللايف في الماتش؟ ماله؟ اللعيبه خلاص عارفين الخطه ويتمرنوا ونازلين الماتش مركزين وان شاء الله ربنا يكرمنا. ماله يعني؟ لو ما طلعتش لايف هيكسبوا يعني؟ ماله يعني؟ يا جماعه قالوا محدش يضحك عليكم. بقى 6 شهور بيتحايل عليه. لا كدابين والله العظيم ما حد اتحايل عليه. ده عرض عليه ياخد بدل الفلوس فيلا وشاليه. في حد نادي في الدنيا كبير احسن نادي في افريقيا بجماهيره العظيمه في الدنيا يقول لاعب خد شاليه وشقه؟ يا نهار اسود. احنا بنحبك يا بقى عليك زي ما كنت. تسلم يا ربنا يخليك يا ايمن. يا كابتن اسامه خليك زي ما انت وبلاش تخش في مشاحنات. فين المشاحنات يا ابو حميد؟
دول ناس فيروس في النادي، والله والله العظيم فيروس. لما اهم لعيب في النادي بنبهدله كده، اهم لعيب في مصر بنبهدله وبنهينه هو وابوه كده. ليه؟ لا والله ليه؟ يعني ليه؟ انت ليه بتهينه هو وابوه؟ ليه بجد؟ ده حتى لو فكر يمشي كان باعك في يناير وراح النادي السعودي وكان باعك. ده اجدع واد قابلناه في حياتنا وانضف شخصيه وكادر من اهم الكوادر لما يجي بطل كوره. زيزو هو ده رئيس نادي الزمالك، مش رئيس اللي عايز يرشح نفسه لنادي الزمالك يا عم. اقعد يا عم. اقسم بالله انت اصلا لو ترشحت بشجع الزمالك تاني في حياتي. اترشحت بس. ده انا حافظك وعاجلك وناس كتير حافظاك بس ما بحبش تطلع تتكلم عليك. بيخافوا منك. اه والله بيخافوا منك. ان شاء الله نكسب بكره اجدع زملكاوي، ان شاء الله رفعت باذن الله. يا كابتن بقى عليك انت تحب الزمالك حبيبي يا ابو حميد. تسلم يا ابو حميد. طبعا زيزو فين يا غالي؟ في الاهلي دلوقتي. هل ممكن كابتن حازم وعمرو الجنايني وحسين كابتن حسين لبيب؟ ان شاء الله. ان شاء الله طبعا. كل حاجه وارد. ما احنا عاملين صوتنا عمال وعاملين نتخانق ليه ومش طايقين نفسنا ليه؟ عشان الاثنين البهوات دول. واشمعنى اسس ثلاثه التانيين يعني ذكرتهم بالخير؟ عشان هم فعلا بتوع خير، والله العظيم بتوع خير. دول كدابين التانيين والله. حبيبي اس محمد رشاد. بص هو المفروض واحد يمسك قطاع الناشئين. والله يا ابو علاء احنا نخدم النادي بره نخدمه جوه. انا شغال برضه في قطاع الناشئين كبير الحمد لله، مسطوره في فلوس ومعايا الحمد لله كل حاجه رضا. شغال احلى شغلانه ومبسوط الحمد لله. نادي الزمالك طلبني طبعا تحت امره طبعا، وانا ما طلبنيش برضه تحت امره وادافع عنه في كل القنوات. هنخلص الحدود البايخه دي. والله يا كريم هم اللي عملوا كده، هم اللي وعدوه بالفلوس ولا تاخد شقه او شاليه. يا كابتن زيزو مش هيبوظ الدنيا لو وقع بوظ ليه؟ ايه 75000 جنيه 75 مليون زيزو ايه؟ ده انت جايب مش لاعب مليون دولار راجل، ده انت جايب طيب ب 2.5 مليون دولار راجل. لعيب احسن لعيب في مصر وافريقيا 75 مليون جنيه ايه بتوع بيع ايه يعني؟ ايه الرقم ده؟ ما انت تريزيجيه اللي جايب 100 مليون وحسين الشحات اللي جدد ب 50 مليون وامام عاشور عايز يزود عقده ب 100 مليون خليه 50 مليون ماله يعني؟ وسام ابو علي اللي جايب 2.5 مليون دولار. زيزو مستخسر فيه 75 مليون. يا نهار اسود. حبيبي ودرع وسيف حبيبي ايمن خطاب. حبيبي يا كابتن اسامه دايما درع وسيف نادي الزمالك. تسلم يا ايمون. ان شاء الله نكسب 2 بكره النهارده بقى مش بكره. ان شاء الله نكسب باذن الله طبعا ان شاء الله ان شاء الله يا رب. هو انت يا اسامه حسن مالكش غير زيزو؟ امال ايه يا ابو عمر يعني؟ عندك في لعيب اهم منه؟ عندك لعيب صاحب شعبيه عاليه زيه؟ عندك لعيب بيلعب في منتخب مصر زيه؟ عندك لعيب احسن لعيب في افريقيا زيه؟ انت عندك غيره؟ طب هو زيزو عمل معانا حاجه يا ابو عمر؟ ماله زيزو؟ عمل معانا ايه؟ غير كل خير. اكبر مكسب للاهلي وجود ميدو. انكل طول عمره خارب النادي وبيهد فيه من الحجر هو والكابتن. انكل بيهد ده مفرتكه بفلوسه، بيشتري ناس بفلوسه. الا اسس بقى. حبيبي الغالي محترم كابتن اسامه اكرم الشامي. ممكن يا كابتن هتدخل معاهم وتساعده في التجديد لزيزو وزيزو يستاهل؟ وما انا بعمل ده كله ليه يعني؟ ده انا عمال اتشتم من اللجنه الالكترونيه اللي عاملها انكل وكابتن مين بيشتموني انا. بدافع عن النادي وعن ميدو بيشتموني انا. على زيزو بيشتموني انا. اللجنه الالكترونيه الله مش فوق. تخيل عاملين لجنه الكترونيه لزيزو ليا ولابوه طبعا يعني. يا نهار اسود يا نهار اسود يا جماعه. ده انتوا فجره والله العظيم انتوا فجره. يعني انت عندك يا اخي 80 سنه يا اخي. خلي بقى خليك اقعد مع احفادك واطلع عمره واطلع حج وروح شرم والغردقه وسلك كده عشان تيجي تقابل رب الكريم. وانت يا عم انت ربنا مديك شهره ومديك مال يا كابتن ميم. راعي ربنا اطلع عمره بقى حج. اطلع قول الحقيقه. ابعد عن نادي الزمالك. لو عايز تساعد تساعد بجد ما تهجرش على الناس تضحك على الناس. وعايز تلبي زيزو في الحيط عشان شعبيته ونجوميته واخلاصه. ما تجيبش لعيب زي زيزو تعب وطلع عين امه 5 سنين عشان يوصل لكده ويجي واحد زيك هرب من النادي واشتكى النادي يسوى سمعه الواد. واد تعب وشقي 5 سنين من اجل اسعاد نادي الزمالك وجمهور نادي الزمالك. يجي واحد زيك انت حسبي الله ونعم الوكيل. يا رب يطلع في عيالك او فيك يا اخي. يا رب يا كابتن ميم يطلع فيك او في عيالك. ان عايز تضيع مجهود 5 سنين واد تعب وشقي عشان خاطر يوصل للمكانه دي. تعب مع نادي الزمالك وشقي. صاحب العشره السوداء والله كل احترام وصديقي شخصك الكريم. انديل. تسلم يا انديل. كابتن حسين لبيب الناس المحترمه. حسين لبيب بصراحه يعني اتضحك عليه من رجال الاعمال والله. اتمنى تبقى في اللجنه ايمن خطاب. اتمنى اكون في اللجنه. لا مع الناس دي ما اعرفش اشتغل معاهم. الاثنين دول انكل ومش بتوع شغل. دول يدوك في ظهرك على طول. انكوز الزمالك عشان الكوره المصريه اهلاوي صميم. يا عم الاهلاوي انكوزوا بس الاهلي الاول.
طب ايه الحل من وجهه نظرك؟ الاثنين دول يبعدوا عن ملف، يبعدوا عن ملف، وما يفتحوش بقهم ولا يكتبوا تويتايه ولا بنحبك يا زيزو ولا يا جماعه واحده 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 واحده. ناقشوني يعني. انا واحد بتفاوض معاك، جيت شتمت ابويا، هجي لك تاني؟ لا طبعا. وجيت اتفاوض معاك شتمتني انا شخصيا، هرجع لك؟ لا مش هامن لك. واللي انت بتفاوض ده اصلا هرب من النادي قبل كده واشتكى النادي عشان فلوس، اتعامل معاه ازاي؟ اللي خاني مره يخوني 100 مره. والتاني لا، التاني كان ده التاني فرق من النادي وهرب المدربين وهرب اللعيبه وعايز اهرب زيزو. تكبر الاد يا كابتن اسامه. حاضر يا محمد، منور الدنيا كلها. كابتن اسامه حسين الديب حبيبي، كل الاحترام والتقدير لشخصك الكريم. انجيل زيزو مكمل ان شاء الله هيكمل. طب مين اللي يقدر يبعدهم؟ حامد. انتوا الجماهير تضغطوا عليهم الشمر الحياه وتشوفوا النادي هيبقى عامل ازاي. والله العظيم هيبقى احسن نادي في الدنيا. بجد يا قصقص، انت ليه بتقارن الزمالك بالاهلي يا ابني؟ في ايه؟ مسابقينكم 100 سنه ضوئيه. طول ما الاشكال دي موجوده في النادي هتسابونا من 200 مليون سنه. طب ربنا بيحبك في الله، تسلم يا صلاح. طب هم بيعملوا كده ليه؟ عشان الناس ناقصه. زيزو في الاهلي وده كله كسب، بيكسب وقت فقط. ومين اللي وداه الاهلي ان شاء الله؟ نروح الاهلي. هو ليه يا جماعه بتجيبوا اللعيبه على اللعيبه؟ يعني اللعيبه اللي بتهرب دي واللعيبه اللي بتمشي نادي الزمالك ليه بتشتموهم هم يعني؟ مش ده عيب في الاداره؟ يعني عيب اداري؟ عيب ان انا ما جددلوش قبلها بفتره؟ مش عيب ان انا في عقده مش ماسكه من عقده؟ مش عيب ان انا مش مديله الامان؟ ما لازم نراجع نفسنا. بس احنا بقالنا 15 و20 سنه اللعيبه بتهرب من عندنا وبتمشي من عندنا. ليه؟ اشمعنى احنا يعني؟ بجد اشمعنى احنا؟ العيب فينا احنا. لازم يا جماعه لازم تتكلموا في النقطه دي. العيب فينا احنا. هم اللي بيهربوا من عندنا احنا اللي بنقولهم يهربوا، احنا اللي بنطفشهم عشان احنا عندنا ناس ناقصه. ناس ناقصه والله. بجد يا كابتن اسامه اشكرك ومتشكر جدا ومصدقك يا اجدع شبراوي. عماد عادل حبيبي يا انسان زملكاوي جدع واسقس تسلم. مطرب وجيه. مجلس الاداره ضعيف، مجلس الاداره ضعفوه مش ضعيف. لو تم يبعد طبعا لازم بيبعد ده. والله اللي بيحصل في نادي الزمالك ده يا عم انت مالك؟ خليك في الاهلي محترم يا كابتن، يكفي ان اراك كلها صح. حبيبي يا ايمن. تاكد موضوع تويتات زيزو منتشره من اجدع ان شاء الله. حبيبي محترم بنحبك لحبك للزمالك ومش متزاملك وبتقول الحق. حبيبي يا اكرم. العيب مش على زيزو، العيب على الاداره. والاخر زيزو بيكسب وقت وهو مخلص مع النادي الاهلي. يعني زيزو ما عندوش عيب. ما هو ده اللي بقوله. ايه عيب زيزو يعني؟ اللي هو اخلص معانا 5 سنين، اللي هو احسن لعيب في افريقيا، اللي هو الهداف التاريخي لنادي الزمالك، ده عيبه يعني؟ اللي هو كده يجي لك واحد بشخه، واحد ما بقاش في وعيه وعمره كان في وعيه، يقول لك اللي يعمل زيزو يعمل زيزو، اللي عمل زيزو يعمل مليون زيزو. جمهور الزمالك بيقفش على حد، جمهور الزمالك بيقفش على حد. طب ما نجدد له يا اخويا ونحافظ على الكم الرئيسي ونحافظ على شعبيه نادي الزمالك عشان زيزو اللي عاملها، ونحافظ على اهم لعيب في مصر هو لعيب اساسي في المنتخب واحسن لاعب في افريقيا والهداف التاريخي، متحافظ عليه وجدد له. هتطلع بقى بالشعارات الجمهور هياكلك. الزمالك اكبر من زيزو الجمهور هياكلك. اللي عمل زيزو من 100 زيزو الجمهور هياكلك عشان انت السبب. والله يا اخي بحبك بالله عشان صراحتك. حبيبي يا رفعت. معتز دينه بيسلم عليك دلوقتي على التيك توك. ماشي يا زلمه يا دبل فيس. ما انا رايح اسماعيليه بكره بقى ان شاء الله، راح فايت دوره رمضانيه كده بكره في اسماعيليه ان شاء الله. قابله مش هيجي لي بوشه ولا بظهره واحنا في رمضان. سيبنا بقى يا عم الدبل فيس. زيزو لعيب عادي. زيزو لعيب عادي. ده حد اهلاوي. زيزو لعيب عادي. بعد ما يروح بقول لك ايه، زيزو بقى بنروح الاهلي بقى كل الناس كانت بتقطع فيه ده قليل ده ما يستاهلش. لما نروح الاهلي بقى بص هو وشه منور. ما هو طول عمره وشه منور. هو مستواه عالي قوي. طب هو مستواه كان عالي عندنا. بص في المنتخب عامل ازاي؟ ما في المنتخب كان عندنا كويس. بص هياخد احسن لاعب في افريقيا، باخد احسن لاعب في افريقيا. ده هيبقى هداف في الاهلي، ما هو هداف عندنا في الزمالك. ده كدابين يا ولاد اداره الزمالك ضيعت زيزو. لا، الناس اللي تحت الاداره وثقوا فيهم وهم كدابين. عشان كابتن حسين لبيب محترم والله العظيم الراجل ده محترم، مش هيطلع يفضحهم، المفروض يتفضحوا زي ما انا بفضحهم كده. هتنور فايت بكره ان شاء الله يا خلود ونتكلم براحتنا. فاكر هدفك في السوكه بتاع الحضري يا اجدع شبراوي؟ فاكر يا عمده. لو سمحت اقبل ايات. حاضر. زيزو عالمي ولازم يجدد ان شاء الله يا ايمن. فاكر هدفك في السوكه ان شاء الله يا عمده. والله مش مهاري ولا بيعرف يلعب. ده عندها. لو انت راجل قول يا عم اتكل على الله اخلع. نفسي يجيب اسامه فيصل، ما هم اللي طفشوه برضه. هتلاقي فيرود هم بيطفشوه، اي واحد نجم هم بيطفشوه. ان شاء الله نبارك لبعضنا بالليل النهارده ان شاء الله بفوز نادي الزمالك
وان شاء الله نحقق البطوله دي، بطوله مهمه لينا ان شاء الله. ادعوا بقى، ادعوا، خش صلوا كده وادعوا كده يا جماعه في رمضان، ربنا يعدي الازمه دي على خير، ونادي الزمالك يرجع لمكانته، وربنا يهديهم الناس دي، وانصرنا ان شاء الله النهارده على سيراميكا ونكسب باذن الله. ماتش صعب قوي قوي فوق ما تتخيل. احنا عندنا مشاكل غير عاديه بسبب الاثنين دول، اللي يشتم ده واللي التاني على ده، وده مستني زيزو هيمضي بكام، وده مش عايز يمضي دلوقتي، وهتشوف هيدي زيزو كام عشان امضي. دخلوا واحد سرطان جوه اوضه اللبس، كابتن ميم ده قالب اوضه، والله العظيم الخسارات الجايه كلها وجود الراجل ده كابتن ميم وانكل ده مولع اوضه اللبس. كل واحد مستني زيزو هيمضي بكام، وده بص لاكل عيشه، وده بص ما اعرفش ايه، وده بص ليه، وده بص ليه. اوضه اللبس مولعه بسبب، والله العظيم. ربنا يستر ان شاء الله نكسب سيراميكا، وان شاء الله نكسب ان شاء الله. لازم نكسب يا رجاله، لازم نكسب ان شاء الله. اشوفكم على خير، السلام عليكم.